السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى كل الجزائريات والجزائريين ومتتبعين قناة صوت الشعب الجزائري، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي راح نكملوا تكملة لما الكلام اللي حول ما يقع في بلادنا والمستجدات الأخيرة والأحداث اللي تصرى، خاصة تراكم الأحداث في الآونة الأخيرة اللي رجعت تفضح نظام عصابات السلطة ديال الجزائر، رجعت تفضحهم بشكل رهيب ورهيب جدا. راح نبداو بال يعني إعادة العلاقات مع فرنسا. اوكي، شوفوا إذا تتذكروا أنا كنت حطيت فيديو يوم 17 فبراير بعنوان الانبطاح لفرنسا. يوم 17 فبراير الانبطاح لفرنسا، حطيتها بمناسبة زيارة وزير الداخلية الفرنسي للجزائر، واللي يشوف الفيديو يعاود يرجع لها يوم 17 فبراير واسمها الانبطاح لفرنسا. واسمها دوك نقول لكم العنوان الكامل، واسمها الانبطاح لفرنسا. دوك نعطيكم العنوان الكامل، واسمها الانبطاح لفرنسا والتراجع في تجريم الاستعمار يوم 17 فبراير. باش ما تشوفوش الفيديو كامل لأنها طويلة في 30 دقيقة، روحوا لدقيقة 22. دقيقة 22 من الفيديو واش قلت وزير الداخلية الفرنسي اللي استدعاوه باش يقولوا له نحبوا نرجعوا العلاقات وباش يمسحوا له الصباط، يقولوا موافقين على كل الشروط تاعكم. قلت وزير الداخلية الفرنسي جاء من بين الشروط تاعو هو الإطاحة برؤوس في أعلى هرم السلطة. هاوليك واش قلت أنا في الفيديو. أنا لست بعلم الغيوب، استغفر الله، وأنا ما رانيش منجم، استغفر الله، وأنا ما رانيش من المخابرات، ولا عندي بعض الخونة تاع النظام اللي يعطيو لي معلومات كما يعطيو الامير ديزاد. ما عنديش انا هذا كامل. هذو تحاليل ومنطق يستعملوا عقل الانسان باش يعرف واش تلاعب الاغبياء. تعرفوا بلي الغبي لما يقعد يتلاعب ويقعد يتفرفط ويقعد يتمرغ، هذا راح يلاحظوا الانسان الذكي، راح يلاحظ. أنا قلت وزير الداخلية الفرنسي راح يجيهم وعنده شروط، ومن بين الشروط الإطاحة برؤوس في أعلى هرم السلطة. راكو شفتوا الكوانسيدونس، التزامن في الوقت. بوعلام مستشار تبون طاح من السلطة، اختفى في نفس الأسبوع. أعلنوا إعادة العلاقات مع فرنسا ورجوع السفير الفرنسي إلى الجزائر. هذا معناته أنه رجوع سفير فرنسا إلى الجزائر كان مرتبط بشرط سقوط بوعلام. فهمتوا ولا فهمتوش؟ نهار داروا قانون تجريم الاستعمار في البرلمان، وهذوك البرلمانيين هذوك اللي فويو، هذوك القذارة هذوك لابسين علم تاع الجزائر اللي هو اغلى منهم واشرف منهم، لابسين علم تاع الجزائر ودايرين تجريم الاستعمار وكذا وكذا وكذا. انا كتبت تعليقات وقلت بعد ايام قليلة سوف يتراجعون، وعندي الصورة تاع التعليقات اللي حطيتها، وبداو يسبوا فيها هذوك الاذناب تاعهم، هذوك الذباب الالكتروني. قلت لهم بعد ايام قليله سوف يتراجعون عن ذلك، وتراجعوا عن ذلك. زيد نقول لكم حاجه واحده اخرى وهي اخطر من الخطر نفسه. ياك نهار ضربوا مع فرنسا وردوها مجرمه ومستعمره واستعمار وكذا وكذا وكذا. فرنسا كانت جبدت ملف
اختطاف أمير تيزاد واعتقلوا دبلوماسي وأصدروا أمر في حق نائب القنصل تاع فرنسا اللي هرب من فرنسا، وأصدروا مذكرة توقيف ضده، وماكرون اعترف بمغربية الصحراء، وعصابة السلطة قامت القيامة عندهم وحاربوا فرنسا وسبوها وقطعوا العلاقات ورجعوا سفير جزائري من فرنسا وطردوا سفير فرنسي من الجزائر وطردوا دبلوماسيين وخلطوها وكركشوها وعقدوها وعجنوها، ودركا عاودوا رجعوا العلاقات. صح، كي رجعوا العلاقات تراجعوا على قانون تجريم الاستعمار اللي هو خيانة عظمى، وش معناها تتراجع عن تجريم الاستعمار؟ معناها فرنسا، معناها تعترف أن فرنسا لم ترتكب مجازر في حق الجزائريين، فرنسا ما قطعتش رؤوس جزائريين، فرنسا ما حرقت جزائريين في الجبال، فرنسا ما أعدمتش الملايين من الجزائريين، فرنسا ما عذبتش الجزائريين. ما هذا؟ هذه وحدة، هذه خيانة عظمى. الحاجة الثانية، كي رجعت العلاقة مع فرنسا عاودت تراجعت على قرارها في الاعتراف بمغربية الصحراء؟ لا. فرنسا عاودت تراجعت على مذكرة توقيف ضد نائب القنصل الجزائري في فرنسا؟ لا. فرنسا أطلقت سراح هذاك الدبلوماسي الجزائري اللي راهو محبوس في فرنسا؟ لا، بالعكس، زادوا مدوا فترة اعتقاله من أجل البحث. وش معناها؟ معناها هذا ماشي انبطاح برك، هذا ما راهوش انبطاح برك، هذا راهو رخص كبير، هذا راهو رخص وراهو طحين وراهو هبطوا السروال. حنا كنا قلناها في كل فيديو قلت كيما داروا مع اسبانيا لما اعترفت بمغربية الصحراء هاجموها وقطعوا عليها الغاز وطردوا شركة إسبانيا من الجزائر وداروا حالة، والصحافة تاعهم هذيك صحافة العار انتقدت إسبانيا بشكل يعني رهيب جدا. وبعد عاودوا ولاو إسبانيا مسحوا لها الصباط، وإسبانيا مع أنه إسبانيا لم تتراجع في أي قرار تاخده إسبانيا ما تراجعتش فيه، والوزير الأول الإسباني اللي اعترف بمغربية الصحراء مازال هو في المنصب تاعو، وعاودوا رجعوا لي مسحوا له الصباط وطلبوا منه السماح وقولوا نعاودوا نرجعوا العلاقات لما كانوا حاصلين مع فرنسا. ودركا فرنسا كي زادت زيرت خلقتهم مليح وزيرت عليهم مليح والفضائح تاعهم والممتلكات تاعهم في الخارج ونحت لهم الفيزا وما يدخلوا فرنسا، خلاص خلقتهم عاودوا رجعوا يمسحوا لها الصباط لفرنسا. هذا كان بين قوسين. ارجعوا الفيديو تاع 17 فبراير الانبطاح لفرنسا والتراجع في قانون تجريم الاستعمار، فيديو 17 فبراير روحوا ل 22 دقيقة تشوفوا واش قلت أنه فرنسا شرط سقوط رؤوس من أعلى هرم السلطة، وأولهم بوعلام وسقط رأسه، وكاين رؤوس كثيرة حتسقط هذه الأيام الجاية. نروح النقطة الثانية تجي نائبة وزير الحرب الجزائر، نائبة وزير الحرب، ماشي نائبة وزير الدفاع، نائبة وزير الحرب تجي الجزائر. أنا ما فهمتش دوك كي تقول لي يجي وزير خارجية الجزائر، نقول اوكي جا باش يشوف العلاقات الدبلوماسية والعلاقات السياسية بين البلدين والاخر، اوكي. تقول لي يجي وزير الاقتصاد، نقول لك اوكي جاي يشوف رجال اعمال فرنسيين مستثمرين في الجزائر ويحب يشوف رجال اعمال جزائريين يستثمروا في فرنسا، ويشوف التبادلات التجارية والتبادلات الاقتصادية، ويشوف معناها شراء واسمه المحروقات من الجزائر، هذه نفهمها. تقول لي يجي وزير الصحة تاع فرنسا يقول لك نجي نديروا تبادل الخبرات في مجال الطب ومجال واسمه الأدوية وبناء يعني مصانع أدوية فرنسية في الجزائر وكذا ومخابر تحاليل وكذا، نفهم اوكي. تقول لي يجي وزير البيئة
تاع فرنسا يجي يقول لك نتفاهموا على تخفيض واسمه تسريب الغاز ثاني اكسيد الكربون في السماء، ونديروا اتفاقيات بين الجزائر وفرنسا، ونديروا يعني اتفاقيه ايضا في مجال يعني تنظيف البحار ونفهمها. بصح كي تقول لي يجي نائبة وزير الحرب تاع فرنسا، واش تجي دير؟ تجي تعلن الحرب؟ واش دير؟ ما فهمتش انا. جات شوف حاجتين، يا جات تعلن الحرب، يا جات تهدد عصابة السلطة في الجزائر. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية والله سوف أزلزل عرش عصابة السلطة بهذا الفيديو. الحاجة الثانية، نائبة وزير، ماشي الوزير نفسه، نائبة الوزير يستقبلها رئيس جمهورية تاع بلاد، يستقبلها قائد أركان، وزير دفاع. وشنو هذا الرخص؟ وش هذا الرخص؟ صح، لو كان تبعتوا نائب وزير الدفاع تاع الجزائر بعثوه لفرنسا يستقبلوا ماكرون، مستحيل. عندهم كرامة وعندهم دبلوماسية وعندهم يستقبلها. تاع شكون يستقبلها؟ يستقبلها النظير تاعها. نائب وزير الدفاع تاع الجزائر كان يروح فرنسا يستقبلوا النظير تاعو نائب وزير الدفاع او اقل. هذه نائب وزير الحرب تاع فرنسا يستقبلها رئيس جمهورية. نفكركم البوال القادر خائن أركان نهار راح لفرنسا ما استقبلوش حتى وزير الدفاع وما استقبلوش ماكرون. هذا قائد الأركان، ما استقبلوش وزير الدفاع تاع فرنسا وما استقبلوش ماكرون، وهو بعث له نائبة وزير الحرب. داروا له حفلة وزردة وبروتوكول واستقبلها تبون واستقبلها الشنقريحة واستقبل. واو إلى هذا الحد رخاص. صدقوني أقسم لكم بالله العلي العظيم، لو كان يجي البورتي تعرفوا البورتي تاع ليليزي، البورتي تعرفوا واش معناه بورتي؟ هذاك اللي يحل ويغلق الباب الرئيس كي يجي داخل. شتوك ماكرون كي يدخل ليليزي يطلع الدرج هذاك، كاين واحد يحلو الباب، كي يدخل عاود يغلق الباب، هذاك البورتي هذاك. لو كان يجي الجزائر يبعثوه ليليزي الجزائر، يديروا له حفله وكورتيج وبروتوكول ويستقبلوا تبون ويستقبلوا شنقريحه ويديروا له عشاء ويعطوا له كادوات. واو. شوف بومدين مع انه انا ما نحبوش وما نرحمش عليه، ولكن كانت عنده شهامة وكانت عنده نخوة وكانت عنده كرامة، وكان ما يستعرش بفرنسا أصلا، وكان يبزق على فرنسا ما على بالش بيهم أصلا. بومدين نهار كان جاي من روسيا في الطيارة، كان هذاك الوقت جيسكار ديستان رئيس فرنسا، قالوا له جري بومدين راح يجوز على المجال الجوي تاع فرنسا، جري روح للمطار باش تستقبلوا. البيلوت عطاولو لانفورماسيون، قالوا له الرئيس الفرنساوي يستنى في رئيس بومدين في مطار اورلي في فرنسا. البيلوت قال بومدين، قال له سيد الرئيس، رئيس فرنسا يستنى فيك مطار اورلي. نهبطوا في اورلي، قال له ما تهبطش في اورلي، تكمل الجزائر. رخصوا. وهاد الجرابيع هاد الجردان هذوما يرخصوا في الجزائر، يمسحوا الصباط الفرنسيين. علاه؟ باش يرجعوا لهم الفيزا برك، وباش يعاودوا يروحوا لأمهم فرنسا. توحشوا الهواء تاع فرنسا. انا فرنسا وليت نكرهها، ما نحملهاش. وين تروح تشم حاشاكم سامحوني ريحه لي زورين، ريحه البول. اكثر مدينه فيها الطبات الجرابيع هي باريس. على هذيك اللي يروحوا يشوفوا فاميلياتهم شنقريحه وتبو يروحوا يشوفوا عائلاتهم تاع الجرابيع، راتاتوي يروحوا يشوفوا لتما. بون هذا كانت النقطه الثانيه. النقطه الثالثه وهي اخطر نقطه، اسمعوني مليح. واو، كي يقول لكم واو اسمعوا شحال جاي. واو، امير ديزاد دائما وابدا، ونحييه من هذا المنبر دائما وابدا،
ينشر منشورين بختم قائد الأركان شنقريحة. واو، منشور خطير جدا. تعرف وش يقول في شنقريحة؟ يقول لك كاين نزيف تاع العسكر، تاع ضباط الصف، نزيف. على بالكم باللي أكبر طبقة في الجيش، أكبر طبقة اللي فيها أكثر عدد هي ضباط الصف بعد طبقة الجنود. جي الجنود هو أكبر عدد في الجيش، بعد الجنود ضباط الصف. قال له كاين نزيف حاد في ضباط الصف. تعرف واش معناها؟ معناها ضباط الصف راهم يهربوا من الجيش. ناهيك على الجنود وناهيك على الضباط وناهيك على الضباط السامين، هم يهربوا من الجيش، هم يهربوا في الفلايك. واو يا أخي، سمعنا شحال من واحد هرب في الفلوكة وعندهم رتب عالية في الجيش. دركا ضباط الصف كي يهربوا عباك باللي شيء خطير جدا، لأنه ضباط الصف هما همزة الوصل، باش تكونوا عارفين، همزة الوصل بين الضابط والجندي. ضباط الصف عندهم يعني المهام تاعهم ركيزة تاع الجيش. ضباط الصف ركيزة تاع الجيش. ضباط الصف هما اللي يعرفوا كل أحوال الجنود وكل يعني معنويات الجنود، ويعرفوا أسماء الجنود، ويعرفوا مهارات الجنود كل واحد وين يحطوا في بلاصتو، ويعرفوا أوقات تدريب الجنود، ويعرفوا وين تمركز الجنود في حالة حرب. يعرفوا كل هذوما ضباط الصف. قال لك كاين حالة نزيف حادة في هذا الفئة من الجيش. واو، هذا الملف، هذا الرسالة هذه أو القرار هذا أو هذا اللي بعثها شنقريحة جديدة أفريل 2026. كيفاش طاحت عند أمير ديزاد؟ قولوا لي كيفاش طاحت عند أمير ديزاد؟ معناها أقرب المقربين من شنقريحة يخون فيه. أنا قلتها في الفيديو الأولى تاعي، ادخلوا في الفيديو الأولى، أول فيديو أنا عملتها دوك نقول لكم واسمها. أول فيديو عملتها دوك نقول لكم واسمها ونقول لكم التاريخ تاعها. ادخلوا فيها الأولى. واش قلت أنا؟ قلت عصابات السلطة يخافوا من أقرب المقربين منهم. قلت عصابات السلطة يخافوا من أقرب المقربين منهم. شوفوا الفيديو اللي حطيتها يوم نو ماشي هذه، والله نقول لكم ما سمعت. شوف نقول لكم دقيقة واحدة. أول فيديو، لا حول ولا قوة إلا بالله. والله ما هانيك ما يحبش يعطيهم لي، معليش سي با غراف. أول فيديو كانت ماني خطر في الايفون وخلطها لي كامل. سي با غراف. ادخلوا في أول فيديو في القناة تشوفوها. قلت العصابات السلطة أكثر ناس يخافوا منهم هما أقرب المقربين إليهم. وكنت قلت خاطر نتذكر قلت واحد العبارة، قلت يا شنقريحة هذاك اللي يقول لك يا مون جينيرال حاضر افوزوت شاف افوزوت مون جينيرال، قلت له هذاك هو اللي سامحوني على الكلمة بين قوسين، هذاك هو اللي يحشي لك. قلتها. هاو الدليل كيفاش طاحت عند أمير ديزاد ورقة كيما هذه. معناها سهل بسيط جدا انهم يلغومونط لا فيليير. قال الورقه هذه اللي من موجهه وكيفاش وش هو المسار تاعها باش توصل عند هاد الناس، يعرفوا شكون اللي يبعثها. كاين حل واحد اخر. معناها الناس هادوما كامل تليفوناتهم والاتصالات تاعهم ويا اخي هما عندهم دباب الكتروني وعندهم مخابرات ويضلوا يعسوا في الناس واللي يحط تدوينه في فيسبوك يرفدوه ويعرفوا كلش. كيفاش ما عرفوش شكون بعثها لأمير ديزاد؟
هذا جيش وهذو مخابرات وهذو قوة ضاربة وهذا يقول لك الجزائر المستهدفة. ها، بربخوا. حاجة أخرى، أمير ديزاد ينشر رسالة من مدير الأمن. ما هو مدير الأمن أنا كي لحقت عند أمير ديزاد أنا معناها ما تخلعنيش، خاطر مدير الأمن كان والو في الجزائر. مدير الأمن سيدي فوايو، سيدي خردة، سي الأمن ما عندوش. بصح كي تقول لي قيادة الأركان الجيش، قيادة أركان الجيش، قائد أركان الجيش يصدر قرار يطيح عند أمير ديزاد. يا صاحبي، هذه دولة ولا روضة ولا كوري ولا دار دعارة ولا وشن؟ ما فهمناش. حتى قائد الشرطة، وشوفوا التزامن ماشي معناها عام بيناتهم ولا عامين بيناتهم، أيام قليلة شنقريحة يصدر قرار يطيح عند أمير ديزاد، مدير الشرطة يصدر قرار للشرطة يطيح عند أمير ديزاد. أمير ديزاد يقول لك جاي مسؤول أمريكي رفيع المستوى يعطي لهم أمر عصابة السلطة باش يخليو مخيمات بوليزاريو، ومن بعد يجي حقيقة هذا المبعوث الأمريكي. يقول لك بعدها أيام تبون جربوا على الجمهورية يروح عند أردوغان يستنجد به. أيام قليلة راح تبون عند أردوغان يستنجد به. أو هاد المرة أمير ديزاد حط منشور واحد آخر ودار فليشة هكذا، قال شوفوا واش قلت لكم يوم 12 أفريل، شوفوا واش قلت لكم وشوفوا واش قال تبون وشوفوا واش قالت الصحافة واسمها تلفزيون الجزائري. واش قال لك تبون، قال لك تحاور مع أردوغان على الأوضاع في ليبيا وعلى مسألة البوليزاريو والصحراء الغربية. وأمير ديزاد قال شوفوا الفليشة وقتاش قلت لكم أنا يوم 12 أفريل. واو. شوفوا نقول لكم واحد الحاجة يا أخي، واش يقول أمير ديزاد واش نقول أنا واش هم يقولوا بعض المعارضين، كله يصرى. كله راه يصرى. اسمعوا لي، حق لكم واحد الحاجة. الأيام القليلة القديمة، أيام، اسمعوني مليح، أيام القليلة القديمة، أيام تو تحسبوها حتى 10. اسمعوا مليح. أنا يوم 12 فيفري 2019 حطيت فيديو قلت بعد 10 أيام راح تصير معجزة في الجزائر. أقسم لكم بالله العظيم كاين الناس وقيلا يشفاو يعرفوني يشفاو على الفيديو هذه خاطر تنحات. يوم 12 فيفري قلت بعد 10 أيام راح تصير معجزة في الجزائر. يوم 22 فيفري في الجزائر نط الحراك، وانا قلت لكم لست بعلم الغيوب، استغفر الله وحاشا ولله، وما رانيش منجم وما رانيش، والله صدقوني وبكل بكل امانه والله قلتها بكل عفويه، والله قلتها هكذاك عفويا سبحان الله. 10 ايام ماشي 9 ايام ماشي 8 ايام ماشي 11 يوم ماشي 12 يوم، اقسم لكم بالله الواحد الاحد قلت بعد 10 ايام راح تقوم تصرى حاجه في الجزائر. معناها 10 ايام من بعد ناض الشعب الجزائري كانت يوم الجمعه يوم 22 فيفري خرجوا بداو الحراك وتخلطت. والله اقسم لكم بالله ما كانت عندي حتى معلومه ولا شيء. انا الحاجه الوحيده اللي استعملتها انه هو الضغط اللي كان صاري على الشعب الجزائري، الضغط هذاك الضغط عرفت باللي الشعب راح يتفلق راح ينفجر، ولكن شاءت الاقدار وكانت كوانسيدونس رقميه. طاحت 10 ايام من بعد. اصحابي وكامل اللي شافوا الفيديو قالوا لي واو سبحان الله. قلت لهم والله العظيم والله سبحانه شاهد كانت عفويه من لساني، ما كان حتى رقمنه ولا برنامج ولا لا. اليوم راح نقول لكم حاجه اخرى، بصح اليوم ما نعطيش العدد، ما نقول لكمش 10 ايام لا 5 ايام لا 6 ايام لا والو. ايام قليله، ايام قليله. راح تطيح رؤوس كبيره جدا من السلطه، رؤوس كبيرة جدا راح تطيح من السلطة إن لم تسقط السلطة كلها، إن لم تسقط السلطة كلها. سمعوا مليح، أمريكا عاملة عليهم ضغط رهيب جدا، فرنسا عاملة عليهم ضغط رهيب جدا. الأوضاع في مالي راهي ما تشكرش، راهي كارثة بمعنى الكلمة.
الحدود مع ليبيا رجعت خطر كبير جدا. الحدود مع المغرب راهي في توتر رهيب. العلاقات مع الاتحاد الأوروبي راهي في تدهور شديد جدا. الشعب الجزائري وأوضاعه المعيشية والاقتصادية وما يراه من فضائح تبذير أموال جزائريين على بعض الدول وعصابات دول في الإفريقية وبعض الدول الأخرى راهي كارثة. الضغط الشديد والحرب الكارثية اللي عملتها عليهم الإمارات مع كل ما تملكه من فضائحهم ومن مساومات عليهم راهي كارثية. الأوضاع تاع الجنرالات والمسؤولين الكبار سابقي الكبار ويحيى وسلال وجنرالات لهم في الحباس وكامل العائلات تاعهم راهي تعمل عليهم الضغط رهيب. جنرالات اللي هربوا وبعض الضباط اللي هربوا مثل غالب القصير راهم يعملوا لهم مساومات رهيبة وكثيرة، وعندهم كل ملفات صادمة سوف تصدم الجزائريين لو يوضعوها على مواقع التواصل الاجتماعي. يعني هذا الهم الكبير كامل راهو عامل لهم توتر، راح يصدر انفجار كبير جدا في السلطة. سمعوا مليح، كاين ناس في السلطة سوف يتم اغتيالهم قريب جدا في الأيام القليلة المقبلة. كاين ناس في السلطة راح يهربوا عن طريق زوارق وعن طريق جوازات سفر محرفة وما صحيحة مزورة معناها. كاين ناس راهم رايحين يستقيلوا وبعد استقالتهم يوجهوا يدوهم الحبس. كاين ناس راهم رايحين يخرجوا فضائح رهيبة في مواقع التواصل الاجتماعي. كاين حالات تاع انتحار في وسط بعض الضباط الكبار وبعض المسؤولين المدنيين في أعلى هرم السلطة. هذا واش راني نقول لكم أو راح يصير عن قريب جدا. اسمعوا واعوا وتفكروا واش قلت لكم فيديو هذه وبارطاجيوها أعلى قدر ممكن باش يعرفوا الجزائريين شنو يصير في بلادهم. وشكرا على حسن المتابعة والاستماع، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام.